السلام عليكم ورحمة الله. كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ صحتكم لاباس؟ نتمنىكم يا ربي تكونوا في احسن الاحوال. عندنا واحد الصالون رائع ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا انا غنقول لكم كيفاش ال détail ديالو، نشرح لكم مزيان. هذا éponge premium، شي حاجة qualité، شي حاجة زوينه، كيبومبي مازال رائع ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا كيفاش جا في التفريشه. هذا صالون واعر ما شاء الله، بالطوابل، les cendriers ديولو، ب les côtés ديالو بحال هكا. هانتوما les côtés كيف داير، ناضي رائع. هانتوما طابله ما شاء الله بالجاجه رائعه. نوريكم الفرماجات، هانتوما الكوانات ديالو، الفرماجات والكوانات. الصندريات كاينين هنا اربعة ديال les cendriers. هنا كنزومي لكم على العود كيفاش داير، ناضي fini fini، شي حاجة ديال خادمها بيدك، شي حاجة ماشي شي commande، ماشي deuxième ولا شي حاجة. هانتوما الثوب راه مطروز عامر باللاواط، شي حاجة زوينه. شوفوا الفرماجات كيف جاو. اللي مهتم بهذا الصالون انا غنحط لكم العبار ديالو. المهم هانتوما كتشوفوا كيفاش جا التفريشه. كنقول الطابله و les cendriers والكوانات جوج والفرماجات جوج بحال هكا. التفريشه ديالو كتجي بحال هكا. ال côté عنده côté واحد رائع زوين، هانتوما رائع رائع ما شاء الله، عامر باللاواط والمطروز، شي حاجة qualité. والزربيه حتى هي والطبيه ديالها. هاد الصالون كامل مكمول بالزربيه ديالو، مخاد عامرين. اللي كان مهتم وباغيه مرحبا والف مرحبا. انا غنخلي لكم النمرة على الشاشة. مرحبا بالجميع، الله ييسر الجميع. السلام عليكم ورحمة الله.